خاطر فيها على الشمس. خاطر فيها كتيب. لازمها خبير بطبيعة الحال هذه، خاطر فما كراع لنا خيط حتى. اقرا لحظه، اقرا معي الماضي. الماضي. الشروق. شروق قص ما نعرفش، ما فهمتيش. انا ما عنديش والماضي. خط الزوال، خط الغياب، خط صحيح. الزوال. هذه هذه يشوفوا بها الوقت. يشوفوا بها الوقت على الشمس، وعندهم الخيط. هذه الشمس تضرب من غادي. تضرب هكا، يتبعوا. يتبعوا لهنا، معناها قبل كانوا الوقت بالخيط. يعرفوا من هنا. من هنا، صحيح. يعرفوا مثل الخط الغياب، خط الزوال، خط. صحيح، بالله عندهم نظام وعندهم نظام يفهموهم هما قاريين القراية، فهمتها، يفهم. هذه اول مرة نشوفها موجودة في جامعه لهنا. انا قلت لك جامعه ممتازه، ولكن ثم ناس عندها القرية. الجامعة اليوم محظوظ انت ياسر ياسر، تنجم تاخذ الصنعة من غيري قد ما تلعب فيها. بسم الله. هذه الصلاة كيف كيف. ما شاء الله، حتى العروس قديمه. كيما كان بالضبط، عنده قداش. يتميز هذا بالقبه نتاعو والنقش اللي فيه، يعني صعيب باش تلقى النقش هذاك وال motif اللي فيه واللون. ما شاء الله، اما جامع قديم كله كلهم قعدوا محافظين على الحاجات القدم. عندنا المحراب كيف كيف ما تبدلش، هو بيدو يعني كيف كيف القبة هذيك اللي كنت تشوفها من برا محراب. ما شاء الله ما شاء الله، حتى الكتيبة والواحد هذيك وين كلها قديمه، حتى بدات تتفسخ، قعدوا محافظين عليه. هذا المنبر بتاع الجمعة يطلق عليه الإمام الخطيب يعني. ما شاء الله ما شاء الله. وشوف العرس. ويحل هنا على هي العرستين هذوما مختلفين، كلهم نفس فرد كل العرستين هذوما. بس تمشي واحد يعمل عرستين كيما هذا في داره يتكلفوا قداش، ما عادش تلقاه الرخام هذا عرس. اي لا، العروس كله couleur واحد، كان هذوما زوج couleurات مختلفة. وما تلقاهمش هذوك بتاع بس بالمحال، عنده ربي ما يسلمش في راسه وما يلقوش كيفاش. نتاع الماء، خلينا نجرب نشرب، ان شاء الله يظل فيه. شو اسمها المرأة؟ على جوجل واكتب حبيب ساكت، ما نحب نمشي نشوفها دار. كيفاش هي راقصة؟ ما فهمت. هي كانت قبل يحكوا عليها راقصة وعشقها واحد الحصيل. ما story. البنية ذي يهودي وبنى لها البنية وكذا، وبعد دارت عليه.